في هذا الفيديو رقم 50 من هذه السلسله ديال التمارين ديال الالغوريثميك غادي نحاولوا نقادوا ليكزارسيس التالي. في هذا ليكزارسيس غادي نحاولوا نقادوا واحد الالغوريثم اللي كيطلب من واحد اليوتيليزاتور انه يدخل لي زيليمون ديال واحد الطابلو اللي لاطاي ديالو هي 10. من بعد خصنا نكتبوا لي فونكسيون و لي بروسيدور سويفونت. اولا خصنا نكتبوا 3 ديال لي فونكسيون اللي كيخلونا اننا نحسبوا لا سوم لو برودوي الى موين ديال لي زيليمون ديال الطابلو. من بعد خصنا نقادوا واحد البروسيدور اللي كيافيشي لي زيليمون بوزيتيف و نيجاتيف ديال الطابلو. الوغ دونك بالنسبه لي دوني ديال هاد الطابلو اولا الحاجه اللي خص يدخل اليوتيليزاتور هي اولا لي زيليمون ديال الطابلو، يعني 10 ديال لي زيليمون ديال الطابلو. من بعد خصنا نحسبوا اس لا سوم، من بعد خصنا نحسبوا بي البرودوي، من بعد خصنا نحسبوا لا مويان، من بعد خصنا افيشيو لي زيليمون بوزيتيف و لي زيليمون نيجاتيف. الوغ دابا غادي نمشيو للكتابه ديال هذا الالغوريثم. الوغ بالنسبه للالغوريثم غنسموه اكزرسيس 50. كما قلنا غادي نديروا 3 ديال لي فونكسيون. عندنا فونكسيون الاولى هي الفونكسيون السوم، هذه كتحسب لنا لا سوم، من بعد غادي نرجع ليها. عندنا الفونكسيون الثانيه هي الفونكسيون برودوي. عندنا الفونكسيون الثالثه اللي خصنا نقادو هي الفونكسيون مويان. ومن بعد عندنا واحد البروسيدور اللي كيخلينا نافيشيو لي زيليمون اللي هما بوزيتيف و نيجاتيف، غنسموه بي ان. دونك هذا هو البروسيدور. من بعد غادي نرجع لهاد لي شوز هادو نعاود نديفينيهم. دابا غادي ندوزو الحوايج اللي كيطلب لنا الالغوريثم كيطلب لنا اننا نعمروا واحد الطابلو ديال لاطاي ديال 10. بالنسبه لي فاريابل غادي يكونوا عندنا جوج. اول حاجه هي الطابلو اللي غادي خص اليوتيليزاتور اللي يعمر لي زيليمون ديالو غنسميه تي و لاطاي ديالو هي 10. و لو تيب ديال لي زيليمون ديالو هما سو سون دي ريال. ابري ليليمون الثاني هو اي، هذا غادي نحتاجوه في لا بوكل بور باش ندوز من اليمون فاش يبغي اليوتيليزاتور يعمر لي زيليمون ديال الطابلو. من بعد غندير ديبي ابري غندير فان. دونك كما قلنا اول حاجه خصني لي دوني، خص اليوتيليزاتور يدخل لي دوني ديال الطابلو، من بعد نمشيو لي بروسيدور مع لي فونكسيون ونديفينيوهم اولا من بعد نعيطوا لهم. اول حاجه خصنا نعمروا لي زيليمون ديال الطابلو. الوغ باش نعمروا لي زيليمون ديال الطابلو كما شفتوا في لي فيديو اللي دازو غندير واحد اي كيمشي من اول اليمون في الطابلو اللي كنرمزوا ليه ولا الانديس ديالو هو 0 ا ليليمون رقم 9. دونك حلاش حيت بدينا من 0 دونك لو با دائما هو 1 وغنديروا لي شوز سويفونت اولا فير. اول حاجه غنديروا هي اننا غنديروا اكرير، غنطلبوا من لوتيليزاتور نكتبوا له واحد الميساج دوني با اكزومبل ليليمون اللي هو ما خصناش نكتبوا ليه 0، يعني خصنا نكتبوا ليه اي بلس 1. دونك الا درنا اي بلس 1 غادي نمشيو من 1 حتى ل 10، الا درنا غير اي غادي نمشيو من 0 حتى ل 9. الوغ غادي نديرو دو بوين ابري فوالا. ابري غنديرو لير باش نرجعوا داك ليليمون اللي غيدخل اليوتيليزاتور. غندير تي اونتر دو بارونتيز اي. دونك حتى لدابا درت لا ريكوبيراسيون ديال لي دوني اللي غيدخل اليوتيليزاتور. غندير فان بور باش نسالي هاد لا بوكل. من بعد اشنو خصني ندير؟ هاد لي دوني خصني ندوزهم لي فونكسيون مع لي بروسيدور باش يعطيونا لي ريزولطا. اول حاجه قبل ما ندير لابيل ديال لي فونكسيون اولا خصني نديفيني هاد لي فونكسيون. غادي نبدا بلا فونكسيون الاولى اللي هي لا فونكسيون سوم. الوغ هاد لا فونكسيون سوم غادي تاخذ اش؟ غادي تاخذ واحد لونطري في هاد الحاله اولا واحد البارامتر اللي هو في هاد الحاله غادي نرمزوا ليه بالتي اللي غادي يكون الطابلو. بالنسبه للتيب خصني نكتب اولا لو تيب ديال هاد الفاريابل اللي هو طابلو، عاد نزيد لو تيب ديال لي زيليمون ديالو اللي غادي يكون ريال. بهاد لا فاصون غادي نكون ستاتات انني ندير في لابيل ديال واحد لا فونكسيون واحد الطابلو كامل، يعني ممكن ندوز داك الطابلو اللي غادي يدير اليوتيليزاتور ندخلو كامل كبارامتر. من بعد لو تيب دو روتور ديال هاد لا فونكسيون هو ريال لاننا غادي نحسبوا لا سوم. من بعد غندير لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل اللي غادي نحتاج باش نحسب لا سوم ديال لي زيليمون ديال الطابلو. اول فاريابل اللي غادي يكون عندنا بطبيعه الحال هو اس اللي هو غنديروا فيه من بعد لا سوم. من بعد غادي يكون عندنا واحد اي كما اي اللي شفنا قبل اللي كيخلينا ندوزو اليمون الاليمون وغادي يكون دو تيب اونتي. من بعد غادي نبدا ديبي او فان ديال هاد لا فونكسيون. الوغ بالنسبه لهاد لا فونكسيون غادي تكون عندنا الهدف هو نحسبوا لا سوم كما شفنا في لي فيديو ديال لي طابلو. باش نحسبوا لا سوم ديال لي زيليمون ديال واحد الطابلو يسوفي اننا هذاك اس اللي ذكرارينا نعطيوه في الاول 0 ومن بعد نمشيو من اليمون ناخذ داك اليمون ونزيدوه الاس. دونك باش نديروا هاد الحوايج هادو كنديروا لا بوكل بور. الوغ هاد بور كتمشي من اي كما قلنا دائما كيساوي 0 من اول اليمون حتى في هاد الحاله 9.
دونك لو با دائما هو واحد وغندير فير. من بعد دونك غنزيد فان بور باش ما نساهاش. الوغ من بعد الهدف الثاني هو انني كما قلنا ناخذ في كل اس نعطي اش، ولا في كل ايتيراسيون نعطي الاس اش، نعطي اس القديم زائد داك ليليمون اللي وصلت ليه، دونك تي اي اللي وصلت ليه في الطابلو. فوالا دونك انا دابا نكون من بعد لا بوكل حسبت لا سوم ديال لي زيليمون ديال الطابلو كاملين ودرتهم في اس. كتبقى لي اخر حاجه اللي كتميز بها الفونكسيون لو تيب دو روتور. دونك هنا التيب دو روتور هو ريال، يعني خصني نرجع شي حاجه الروتور ديال الطابلو اللي كنديرو بروتورن. في هذه الحاله غادي نروتورني اس. فوالا دونك انا درت دابا لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون سوم. دابا غندير لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون برودوي. سي لا ميم شوز. دونك غادي نكوبي هاد لي شوز هادو، غادي نحاول ندير دي موديفيكاسيون. دونك حتى هي غادي تاخذ تي طابلو دو تيب ريال، حتى هي عندها هنا بلاصه اس غنديرو بي. هنا لي برودوي ما خصناش انيسياليزيو بصفر لاننا من بعد غادي نضربوها صفر في لي زيليمون الاخرين كلشي غادي يعطينا صفر. دونك خصنا انيسياليزيو بواحد اللي هو اللي ما كيبدلش البرودوي ديال بصفه عامه. الوغ دونك غادي نمشي اي من صفر حتى لتسعود. في كل مرحله غادي ناخذ بي غادي يساوي بي ماشي زائد ولكن فوا تي اي. الوغ من بعد غادي نروتورني اشنو في هذه الحاله بي. دونك انا درت لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون برودوي كتاخذ واحد تي طابلو كترجعني ريال. دونك لي فاريابل هما دو بي و اي دو تيب اونتيي. دونك بي كياخذ واحد. من بعد في كل ايتيراسيون كنعطي البي القيمه ديال بي جديده فوا الضرب ديال داك ليليمون اللي وصلنا ليه، وفي الاخير كنوصلوا كنروتورنيو بي. كتبقى لي اخر حاجه اللي هي لا فونكسيون موين. دونك لا فونكسيون موين ممكن نستعملوها هذه الطريقه وممكن نستعملوا واحد الطريقه اللي هي بسيطه عليها. دونك هنا تي هو طابلو دونك ريال، ممكن ديروا هنا بلاصه بي ام. من بعد خصنا نحسبوا لا سوم، ومن بعد لا سوم نقسموه على 10 في هذه الحاله. ولكن هنا غنديروا واحد الطريقه بسيطه، عوض ما نكتبوا لي زانستركسيون اللي غادي يحسبوا لي ثاني لا سوم ديجا درت لا ديكلاراسيون ديال لا فونكسيون سوم، غادي نستعمل هاد لا فونكسيون سوم. يسوفي انني نزيد واحد اس هنا بهاد لا فاصون. هاد اي دابا ما غاديش نحتاج ليه لانني ما غاديش ندير واحد لا بوكل. من بعد شنو غندير هنا غادي نعطي الاس اشنو غادي نعطيه، غندير لابيل ديال لا فونكسيون سوم وغادي نعطي لا سوم تي. دونك بهاد لا فاصون اشنو درت، عيط على لا فونكسيون سوم عطيتها تي اللي غادي يدخلوا لوتيليزاتور في لا موين وغادي تعطينا اس. كتبقى لي اخر حاجه نحسب ام. دونك ام باش نحسبها تري فاسيل كندير اس على 10 وفي الاخير غادي نغوتورني اش، غادي نغوتورني ام. دونك حتى دابا درت لا ديفينيسيون ديال ثلاثه ديال لي فونكسيون. فونكسيون سوم كتحسب لا سوم، فونكسيون برودوي كتحسب البرودوي، ولا فونكسيون موين اللي كتحسب لا موين ديال لي زيليمون ديال الطابلو. كتبقى لي اخر حاجه هي نافيشي لي زيليمون بوزيتيف او نيجاتيف. المطلوب في ليكزارسيس هو نخدموا بواحد البروسيدور. الوغ فاش كنديروا واحد البروسيدور دونك طريقه راه باينه ديال البروسيدور ما كيرجع لي حتى شي حاجه. الوغ ما نديرش تيب دو روتور. غادي نمشي من بعد الكور ديال هاد البروسيدور. بالنسبه لهاد البروسيدور بالنسبه للفاريابل اللي غادي نحتاج اون سول فاريابل اللي هو في هاد الحاله غادي يكون عندنا الفاريابل اي اللي غنحتاجو في لا بوكل غادي يكون دو تيب اونتيي. من بعد غنبدا ديبي مع فان. من بعد في هاد البروسيدور كما قلنا المطلوب هو انني نافيشي لي زيليمون اللي هما بوزيتيف ومن بعد ندوز لي زيليمون اللي هما نيجاتيف. دونك ممكن نستعملوا الطريقه اللي غادي نوريكم دابا. الوغ غادي نكتبوا في الاول واحد الميساج غادي نقولوا اننا اوني اون تران باش نافيشيو لي زيليمون اللي هما بوزيتيف. دونك لي زيليمون بوزيتيف du tableau sont deux points après كنسد البارونتيز. دونك دابا كتبت واحد الميساج اللي غادي يبان. من بعد اشنو غندير واحد لابوك اللي كيمشي كيشوف كاع لي زيليمون ديال الطابلو. اون فوا كيلقى واحد ليليمون من الطابلو اكبر من صفر غادي افيشيه. دونك غنديرو بور ابري غنديرو اي غوسوا لا فالور 0 ا في هاد الحاله تسعود لو با توجور هو واحد. ابري غنديرو فير. دونك في كل ايتيراسيون اشنو غادي ندير غنشوفوا واش داك ليليمون وصلت ليه اكبر من صفر. دونك غنديرو سي. دونك داك التي اللي وصلنا ليه واش هو اكبر من صفر غندير الوغ. في هذه الحاله اشنو غادي ندير غادي نافيشي داك الاليمون ديريكتومون. غندير اكرير entre deux parenthèses. دونك انا في هذه الحاله ما غاديش ندير لي غومي غندير ديريكتومون تي
اي فوالا، وفي الاخير غادي نسد فان سي. فوالا دونك اشنو درت هنا؟ كتبت واحد الميساج اللي غادي يبان في الاول ديال لا بوكل لي زيليمون دو تابلو بوزيتيف دو تابلو 100، وغادي تافيشا كل اليمون اللي هو بوزيتيف اكبر من صفر غادي تافيشا باستعمال اكرير. دابا غنستعملوا نفس الطريقه باش نافيشيو لي زيليمون اللي هما نيجاتيف. دونك اشنو غنديروا كوبي كولي لهاد الميساج لهاد لي لين هادو. دونك هنا لي زيليمون نيجاتيف دو تابلو 100، دونك اوليو اكبر ندير اصغر من صفر ونافيشيهم. دونك غادي تافيشيو لي زيليمون بوزيتيف هما الاولين، من بعد غادي يجي واحد الميساج غادي يقول لنا ها لي زيليمون نيجاتيف ديال الطابلو وغادي تافيشاو حتى هما. فوالا غادي نكون دابا ساليت البروسيدور وساليت لي 3 فونكسيون. دابا غادي نرجع للكور ديال الالغوريثم. هنا في الالغوريثم كما قلنا عمرنا لي زيليمون ديال الطابلو اللي هو غادي يكون لونطري. دابا من بعد ما درنا لا ديفينيسيون ديال لي فونكسيون خصنا نديرو لابيل ديال كل فونكسيون. الوغ غادي نبداو بلابيل ديال لا فونكسيون الاولى اللي كتحسب لي لا سون. كما كتعرفوا هنا فاش كنخدم فونكسيون ما يمكنش نجيو نكتبها بوحدها، يعني يا اننا نافيكتيو على واحد الفاريابل يا اننا نستعملوا ايكري باش نافيشيوها. هنا في هذه الحاله باش نفاسيليتو لي شوز غنستعملوا ايكري. غادي نكتب لا سوم دي زيليمون دي طابلو اي ابخي غادي ندير الفيرغول وغادي نعيط على لا فونكسيون سوم وغادي نعطيها كبارامتر داك التي اللي عمر لوتيليزاتور لي زيليمون ديالو. حتى لدابا درت لابيل ديال لا فونكسيون سوم اللي كتحسب لي لا سوم ديال لي زيليمون ديال الطابلو. غنعاود نفس الشيء باش ندير لابيل ديال الفونكسيون الثانيه اللي كتحسب لو برودوي دي زيليمون دو طابلو اي. في هذه الحاله غادي نعيط على لا فونكسيون الثانيه اللي هي برودوي. غتبقى لي اخر فونكسيون اللي هي فونكسيون اللي كتحسب لي في هذه الحاله لا مويان. دونك غادي نكتب كو لا مويان دي زيليمون دي طابلو اي، ومن بعد غنعيط على لا فونكسيون مويان. فوالا كتبقى لي اخر حاجه هي نعيط على البروسيدور اللي كيخلينا نافيشيو لي زيليمون اللي هما بوزيتيف ولي زيليمون اللي هما نيجاتيف. انا ما غاديش نستعمل ايكري حيت هو بروسيدور ما كيرجع حتى شي حاجه. يسوفي اننا نعيط على البروسيدور اللي هو بي ان بوزيتيف نيجاتيف ونعطيه ليليمون او لا في هذه الحاله نعطيه البارامتر ديالو اللي هو تي، وغادي افيشي لي اوتوماتيكمون لي زيليمون اللي هما نيجاتيف وبوزيتيف بيسكو درت في هذاك البروسيدور درت فيه ايكرير اللي كتخلينا نافيشيو لي زيليمون اللي هما بوزيتيف اي نيجاتيف. بهاد لا فاصون غادي نكون ساليت الالغوريثم. الالغوريثم فيه ثلاثه ديال لي فونكسيون. لا فونكسيون سوم، هاد لا فونكسيون كتاخذ تي وكتعطينا واحد الغيال اللي هو اس. في هاد الحاله عندنا لا فونكسيون الثانيه اللي هي لا فونكسيون برودوي اللي هي حتى هي كتحسب لنا البرودوي ديال لي زيليمون. وعندنا اخيرا لا فونكسيون مويان. هاد لا فونكسيون باش نربحوا شويه الوقت بلا ما نديروا لي انستركسيون اللي كيخلونا نحسبوا في هاد الحاله بحال هنا لا سوم ديال لي زيليمون. يسوفي انني نعيط على لا فونكسيون سوم. هذا واحد المثال ديال الاستعمال ديال لي فونكسيون كيسهلوا علينا بزاف لي زوبيراسيون اللي كنديرو. من بعد كنعطيها الاس اي ابخي داك اس كنقسمو ل 10 وكنحصل على مويان وكنرجع من بعد. في الاخير عندنا بروسيدور اللي حتى هو كياخذ واحد تي. هنا ما كنرجع حتى شي حاجه. اشاك فوا غادي نافيشي لي زيليمون اللي هما بوزيتيف و نيجاتيف على حساب واش ليليمون اكبر من صفر او لا اصغر من صفر. اي اخيرا هنا لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل اللي غادي نحتاج وسط الكور ديال الالغوريثم. ابري عمرت ليليمون عيطت على لي فونكسيون اي اوسي البروسيدور ديالنا.